السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. والنهاردة يا حبايبي هنعمل مع بعض الجمبري بطريقة سهلة خالص وبسيطة، وبجد الطعم في منتهى الجمال، ومش هيختلف حاجة خالص عن اللي انت بتجيبيه من بره. وهنعرف النهاردة ازاي بيبقى الجمبري مقرمش من بره وطري ولذيذ كده من جوه. يلا نسمي الله ونشوف المقادير ونشوف عملنا ايه. انا هنا جايبه كيس من الجمبري المجمد الجاهز. طبعا انت ممكن تجيبي الجمبري الفريش عادي، بس هنا انا بستسهله، بيبقى جاي متنضف جدا ومتشال منه الكيس الرملي وكل حاجه. بجيب طبعا منه الحجم الكبير وببدا بفضيه معاكم بالشكل ده كده. وبعد كده بدات طبعا اغسله كويس قوي، وهنا بعد ما غسلته بقى معاكم بالشكل ده زي ما انتم شايفين متنضف كويس جدا. هنا بقى هنبدا نعمله تتبيله سهله كده وبسيطه، عباره عن معلقه كبيره من الثوم المفروم وعصره ليمونه. انا هنا استخدمت ليمونه كامله، عايزه تحطي اكتر من ليمونه زي ما انت حابه. وبعد كده هتحطي رشه شبت، يعني معلقه صغيره كده من الشبت، ومعلقه صغيره من الملح، ومعلقه صغيره من الكزبره، ومعلقه صغيره من الكمون. وبعد كده هنحط نص معلقه جنزبيل، نص معلقه توم باودر، ربع معلقه كركم، ربع معلقه فلفل اسود، ونص معلقه بابريكا. وبعد كده هبدا بقى اخلط كل المكونات دي كلها مع بعض بالشكل ده، وهبدا بقى اسيبها شويه تتبل، بس ما تسيبهاش في التتبيله اكتر من نص ساعه. وهبدا بقى هنا اعمل طبقه التغطيه، عباره عن كوبايه من الدقيق، نص كوب من الميه، واتنين بيضه، وفص واحد من الثوم المفروم. بقى نحط التوابل بتاعتنا، عباره عن نص معلقه صغيره كزبره، ونص معلقه صغيره كمون، ونص معلقه صغيره فلفل اسود، ونص معلقه صغيره ملح، ونص معلقه صغيره بابريكا. وهبدا بقى اخلط كل المكونات دي كلها مع بعض. كده خلاص جهزت معانا وبقت معانا بالشكل ده. كده خلاص جهزنا طبقة التغطية السايلة. هبدأ بقى أجهز طبقة التغطية الجافة، اللي هي عبارة عن 3 كوبايات من الدقيق، وكوباية كبيرة من النشا. وبعد كده أحط معلقة صغيرة بيكنج باودر، ونص معلقة صغيرة بابريكا، ومعلقة صغيرة ملح، ونص معلقة صغيرة توم باودر، وربع معلقة صغيرة فلفل اسود. والمكون بتاعنا الاختياري نص كوبايه بقسماط مطحون، ده اختياري، ده مش هيفرق خالص في الطعم، انا ضفته علشان يديني قرمشه شويه زياده. وبعد كده طبعا بقلب كل المكونات دي كلها مع بعض. وبعد كده هبدا بقى اجيب الجمبري واحطه في الخليط السائل بالشكل ده كده. وهبدا بقى اغلفه كويس جدا بالخليط السائل زي ما انتم شايفين بالشكل ده كده. انا عايزه كل الجمبري شبعان بالخليط. وبعد كده طبعا هفضي الجمبري من الخليط السائل واحطه على الدقيق المبهر. طبعا هنا كنت ممكن اخد مثلا واحده من الجمبري واحطها في الخليط السائل وبعد كده احطها في الدقيق المبهر، بس لما تكوني انت عامله كميه كبيره من الجمبري فيبقى الموضوع معاكي صعب. فالطريقه دي بجد كده انجزت معايا بسرعه، خدتش معايا وقت خالص. طبعا بالشكل ده كده طلعت من الجمبري من الخليط السائل، حطيته على الدقيق المبهر، وهبدا بقى اغطي العلبه وهرجها كويس جدا لغايه لما الجمبري كله يتغلف من الدقيق المبهر. زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده. طبعا زي ما انت شايفه لقينا الجمبري كله اتغلف من الدقيق بكل بساطه، سهله جدا الموضوع ده، ما خدش مني وقت خالص. هنا بقى بدات احط الطاسه على النار وحطيت فيها زيت، واول ما الزيت بدا يسخن معايا نزلت بالجمبري. طبعا وانتي بتحطي الجمبري بتحطيه واحده واحده، ما تحطيش على بعض، علشان لو انتي حطيتيه على بعضه الجمبري كله هيلزق والكفر بتاع الجمبري كله هيطلع. كل ده على نار متوسطه. وطبعا بنبدا نقلبه اول ما يبدا ياخد لون من تحت بالشكل ده كده. اول ما خد لون بدات اقلبه، ومش بتحمريه قوي، يا دوبك ياخد اللون الذهبي، وبعد كده تبداي تطلعيه. وبين كل قليه والتانيه بتمسكي العلبه وترجيها على اللي لسه موجود في العلبه. طبعا هنطلعه ونبدا بقى نحط طبعا القليه اللي بعديها، وهفضل كده لغايه لما اخلص كل الكميه اللي معايا. طبعا زي ما انت حابه، عايز تعملي جنبه رز تعملي جنبه طحينه، اللي يناسبك طبعا تعملي جنبه. انا هنا بدات اعمل جنبيه رز. انا هنا طبعا قطعت البصل بالشكل ده كده، طبعا كميه البصل ترجع لك انتي. وبدات طبعا احمره زي ما انتوا شايفين كده لغايه لما يديني اللون البني. وبعد كده هنزل عليه بالرز. طبعا زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده، طبعا كميه البصل ترجع لك انتي. وبدات طبعا احمره زي ما انتوا شايفين كده لغايه لما يديني اللون البني. وبعد كده هنزل عليه بالرز.
وهفضل بقى اقلبه شويه حلوين لغايه لما الرز يتشوح معاكي كده ويديكي اللون البني. كده خلاص زي ما انت شايفه ادانا اللون البني. هبدا بقى اضيف عليه شوربه او ميه سخنه زي ما انت حابه. وهبدا بقى احط له شويه كمون وشويه ملح واغطيه، واول ما يبدا يغلي ويشرب ويشرب الميه بتاعته ابدا اهدي عليه النار. زي ما انتوا شايفين كده بدا يشرب الميه بتاعته، بدات اهدي عليه النار. كده خلاص استوى معانا وبقى معانا بالشكل الجميل ده. هنا بقى طبعا هبدا بقى اقدمه مع الجمبري بالشكل ده كده. طبعا والله يا جماعه طعمه حلو قوي. وعملت كمان طحينه، وشوفي بقى الجمبري بتاعنا وشوفوا حلاوته وشوفي جماله. بجد والله يا جماعه حاجه بجد فظيعه. طبعا لونه الذهبي الجميل ده وكريسبي وطعمه خطير، مقرمش من بره وطري من جوه، حاجه في منتهى الجمال. وكمان محتفظ بالكفر بتاعه وما طلعش منه من اول واحده لاخر واحده وهو زي ما هو. بجد جربي الطريقه ديت وبجد جربيها، واستنى رايكم في الكومنتات. وده كان الفيديو بتاعنا النهارده، بجد يا رب يعجبكم. وما تنسيش تعملي لي لايك وشير ومتابعه للقناه عشان يوصل لك كل فيديوهاتي. واشوفكم على خير الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.